من الشعر حكمة. وضعوا فوق فمي كلب حراسة، وبنوا للكبرياء في دمي سوق نقاسة، وعلى صحوة عقلي أمروا التخدير أن يسكب كاسة، ثم لما صحت قد أغرقني فيض النجاسة، قيل لي لا تتدخل في السياسة. تدرج الدبابة الكسلى على رأسي إلى باب الرئاسة، وبتوقيعي بأوطان الجواري يعقد البائع والشاري مواثيق النخاسة، وعلى أوتار جوعي يعزف الشبعان ألحان الحماسة، بدمي ترسم لوحات شقائي، فأنا الفن وأهل الفن ساسة، فلماذا أنا عبد والسياسيون أصحاب قداسة؟ قيل لي لا تتدخل في السياسة، شيدوا المبنى وقالوا أبعدوا عنه أساسة. أيها السادة عفوا، كيف لا يهتز جسم عندما يفقد راسه؟ وضعوا فوق فمي كلب حراسة، وبنوا للكبرياء في دمي سوق نخاسة، وعلى صحوة عقلي أمروا التخدير أن يسكب كاسة، ثم لما صحت قد أغرقني فيض النجاسة، قيل لي لا تتدخل في السياسة. تدرج الدبابة الكسلى على رأسي إلى باب الرئاسة، وبتوقيعي بأوطان الجواري يعقد البائع والشاري مواثيق النخاسة، وعلى أوتار جوعي يعزف الشبعان ألحان الحماسة، بدمي ترسم لوحات شقائي، فأنا الفن وأهل الفن ساسة، فلماذا أنا عبد والسياسيون أصحاب قداسة؟ قيل لي لا تتدخل في السياسة، شيدوا المبنى وقالوا أبعدوا عنه أساسة. أيها السادة عفوا، كيف لا يهتز جسم عندما يفقد راسه؟ يعوي الكلب إن أوجعه الضرب، يعوي الكلب إن أوجعه الضرب، فلماذا لا يصحو الشعب وعلى دمه وعلى فمه ينهض كلب وعلى دمه يقعي كلب؟ الذل بساحتنا يسعى، فلماذا نرفض أن نحبو؟ ولماذا ندخل أبرهة في كعبتنا ونؤذن للكعبة رب؟ نحن نفوس يأنف منها العار ويخجل منها العيب، وتباهي فيها الأمراض ويمرض فيها الطب، حق علينا السيف وحق الضرب، لا ذنب لنا، لا ذنب لنا، نحن الذنب. يعوي الكلب إن أوجعه الضرب، فلماذا لا يصحو الشعب وعلى فمه ينهض كلب وعلى دمه يقعي كلب؟ الذل بساحتنا يسعى، فلماذا نرفض أن نحبو؟ ولماذا ندخل أبرهة في كعبتنا ونؤذن للكعبة رب؟ نحن نفوس يأنف منها العار ويخجل منها العيب، وتباهي فيها الأمراض ويمرض فيها الطب، حق علينا السيف وحق الضرب، لا ذنب لنا، لا ذنب لنا، نحن الذنب. أنا من تراب وماء، أنا من تراب وماء، خذوا حذركم أيها السابلة، خطاكم على جثتي نازلة، وصمتي سخاء، لأن التراب صميم البقاء، وأن الخطى زائلة، ولكن إذا ما حبستم بصدر الهواء، سلوا الأرض عن مبدأ الزلزلة، سلوا عن جنوني ضمير الشتاء، أنا الغيمة المثقلة، إذا أجهشت بالبكاء
فإن الصواعق في دمعها مرسلة. أجل إنني أنحني فاشهدوا ذلتي الباسلة، فلا تنحني الشمس إلا لتبلغ قلب السماء، ولا تنحني السنبلة إذا لم تكن مثقلة، ولكنها ساعة الانحناء تواري بذور البقاء، فتخفي برحم الثرى ثورة مقبلة. أجل إنني أنحني فاشهدوا ذلتي الباسلة، فلا تنحني الشمس إلا لتبلغ قلب السماء، ولا تنحني السنبلة إذا لم تكن مثقلة، ولكنها ساعة الانحناء تواري بذور البقاء، فتخفي برحم الثرى ثورة مقبلة. أجل إنني أنحني تحت سيف العناء، ولكن صمتي هو الجلجلة، وذل انحنائي هو الكبرياء، لأني أبالغ في الانحناء لكي أزرع القنبلة. من الشعر حكمة.